سهلة ولذيذة، متأكدة بتحبونها. وبسوي معها الثومية، سبق سويناها كثير مع بعض، فممكن ما أصور لكم الثومية بس لها مصورة سابقا، بس بكتب لكم طريقتها. شوفوا هنا انقطعتها شرايح مرة رقيقة، شايفين بهذا الشكل. طبعا هذه عبارة عن أفخاذ وصدور عشان تعطي توازن مرة حلو في يعني ما تصير كلها صدور. عندنا زيت زيتون، عندي زبادي، عندي دبس الفليفلة، إذا ما عندك حطي معجون طماطم، عندي ليمونة بقشرها، بس اختاروا الليمون اللي يكون قشره رقيق، مو ليمون يكون قشره سميك عشان ما يعطيكي مرورة. شلت الحب منه، الليمونة بقشرها بنات. وعندي هناك عصير برتقال، عندي تقريبا 5 إلى 6 فصوص ثوم، ممكن تزيدين أكثر إذا أنت حابة. أنا أقدر أستخدم بهاراتي، بهارات الشاورما أو 7 بهارات، بس قلت بحط لكم خلطة عشان تسوونها مرة حلوة. البهارات عبارة عن بابريكا، كمون، كزبرة، بصل بودرة وملح. هذه ملعقة، نص ملعقة من جوز الطيب وقرنفل وقرفة وهيل وفلفل أسود وكركم. وبعد في زنجبيل في مكان ما نسيت أحطه، طبعا هنا في زنجبيل المفروض. في محضرة الطعام أو خلاط أو أي شيء عندك راح نضيف المكونات. راح نضيف زيت الزيتون، كمية حلوة كذا من زيت الزيتون وراهية، زبادي، عصير برتقالة واحدة عشان تعطيكم نكهة المطاعم، الثوم، كثرة ثوم عادي، الليمون بقشرة، نضيف دبس الفليفلة، البهارات حقتنا اللي ذكرت لكم إياها كلها. شوفوا هنا بنات، راح نحط التتبيلة اللي جهزناها على الدجاج، ونخلط هذه المكونات كلها مع بعض لين تتجانس، ونخليها تنقع بهذه التتبيلة تقريبا 2 3 ساعات 4 ساعات. إذا أنت برا مستعجلة ساعة، بس كل ما طولت كل ما كان أفضل. أتمنى الريحة توصلكم، أتمنى الريحة توصلكم. شيء ما شاء الله تبارك الله. هذا قبل ما تنطبخ كذا ريحتها كيف لما تنطبخ. طبعا بعلمكم طريقة طبخها غير، ما راح نحطها بالمقلاة، بتشوفون. وما شاء الله تبارك الله شكلها كذا بالتتبيلة كيف تشهي. طيب خلونا نغطيها ونخليها تتبل أطول فترة ممكنة لنا. تعالوا نجهز الثومية. طبعا أنا هنا حطيت على النار ماي ونشا، خل بنزله. تعالوا نجهز الثومية. أنا حطيت على النار ماي ونشا لحد ما صار بهذا القوام. هذه ألذ ثومية ممكن تاكلينها في حياتك. راح أضيف عليه مايونيز، طبعا خليته يبرد شوي، المفروض يبرد أكثر بس أنا خليته يبرد شوي. أضيف عليه مايونيز، خل، حليب، مقدار حلو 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 من الثوم، تقريبا حول ملعقة كبيرة ثوم مهروس فريش، أحلى طبعا من أحلى. وخلاص خلصنا. وعندنا طبعا هنا زيت زيتون. راح أخلط هذه المكونات مع بعض لين تتجانس. طبعا ترى نسيت الملح بنات، فكيتها وحطيت الملح. المقادير بتكون مكتوبة لكم فتطمنوا. أبغاكم تشوفون القوام معاي. شوف قوامها مع بعض. شايفين قوامها حيل حلوة، ريحتها ثومية. وهذه ثوميتنا صارت جاهزة. شايفين قوامها كيف يجنن، ريحتها تشهي.
وانا اجهز يا بنات. شوفوا هنا هذا المخلل حيل لذيذ، ان شاء الله يكون واضح لكم. مره لذيذ، مكتوب عليه سويت اند ساور، حالي وحامض بنفس الوقت. هذا اخره للاسف هذا اخره، بس ان شاء الله اشتري. طبعا انا اخذه من الدانوب. فراح اقطع هذا المخلل عشان الشاورما حقتنا نحطه فيه. عندي نوع ثاني، عندي شركة ثانية، بس هذه حيل لذيذة. إذا شفتوها خذوها وأنتم مغمضين، يعني عادي هذا تاخذينه كذا لذيذ يا جماعة، شكل ما تخيلونه. سخنت الفرن وراح أحط الشاورما حقتي في صينية. طبعا أنا تعرفوني أحب أستخدم ورق الزبدة عشان أول شيء ما تتوسخ صينيتي. فبحط الدجاج بالتتبيلة حقته وأفرشه بهذا الشكل، ما أخليهم متراكمين فوق بعض. فرشتها بهذا الشكل، خلوها بهذا الشكل. تكونين مشغلة الفرن قبل ب10 دقائق، لازم يكون فرنك ساخن عشان ما تطلع لك سوائل كثيرة وتصير ناشفة معاكي. ما حطوا لأنه زي ما شفتوا رقيقة. ما شاء الله تبارك الله الريحة يا جماعة، مش أي ولا زي. المهم راح نبخرها بفحمة وبرجعها الفرن مرة ثانية 5 دقائق على طول. الآن راح نرجعها الفرن. هنا راح نجهز الشاورما حقتنا. بنحط الثوم، الآن راح أحط الدجاج اللي حنا شويناه بهذا المنظر. راح أحط البطاطس، بحط المخلل وكل شيء. راح نبدأ الآن ونلفها. تلفينها خلاص عادي، سكريها من الجهتين إذا أنت حابة. خلاص ابدي لفيها بشكل رول. راح أقصها علشان أقدر أدخلها في الحماصة. راح نحط قطعنا هنا. في مجال في الجهة الثانية بعد. ما شاء الله تبارك الله، 100 تحميرة. ما شاء الله تبارك الله. سكينة حادة واقطعي الشاورما. شوفوا اللذاذة. طبعا انا ذقت الشاورما اطلق من شاورما المطاعم، اتحدى فيها. ما شاء الله تبارك الله. قلت عن توميتي يا فتى؟ رهيبة يا فتى الأحساء. رهيبة، مو حامضة ومضبوط. مضبوطة توميتي، مش أي ولا زي. يا سلام عليك أنت صراحة، الفن كله. أسامة يقول ما يحب الثومية، بس توميتي غير، تجنن يا جماعة. يجرب، لازم تجرب. أبونا ما ياكل الثومية ترى، في أخذ شوي يتجنن، مش يعني حاد الطعم.